صباح الخير. اليوم حلقتنا عن الخيانة، يعني حسب مفاهيم متعددة وآراء مختلفة وتعريفات كتيرة، لكن بالعادة صباح الخير. اليوم حلقتنا عن الخيانة، يعني حسب مفاهيم متعددة وآراء مختلفة وتعريفات كتيرة، لكن بالعادة زي بيقولوا لك مجرد ما يفكر بغيري معناتها خاني. يعني بتختلف ردود الأفعال حسب المرة وحسب شدة الأمر وأي مرحلة. زي بيقولوا لك مجرد ما يفكر بغيري معناتها خاني. يعني بتختلف ردود الأفعال حسب المرة وحسب شدة الأمر وأي مرحلة. مرة بتصاب بخيبة أمل، بخوف، بقلق، بتوتر وعدم التركيز وضياع الصواب. فأين وكيف ولمن ستقول؟ هي مرة بتصاب بخيبة أمل، بخوف، بقلق، بتوتر وعدم التركيز وضياع الصواب. فأين وكيف ولمن ستقول؟ هي كتير بتاخد دور الضحية والبائسة أو على النقيض تماما، بتبدأ بالتهديد والوعيد والخروج من بيتها تجاه بيت أهلها. هيدي الاتجاه كتير بتاخد دور الضحية والبائسة أو على النقيض تماما، بتبدأ بالتهديد والوعيد والخروج من بيتها تجاه بيت أهلها. هيدي الاتجاه أول شي بدك تشوفي تلميحات وإشارات. يعني خيانة، متى بدأت بالبحث؟ متى يبدأ القلق؟ ما هو التصرف السليم؟ أول شي بدك تشوفي تلميحات وإشارات. يعني خيانة، متى بدأت بالبحث؟ متى يبدأ القلق؟ ما هو التصرف السليم؟ عزيزتي، الوعي الأنثوي كتير عالم بقصة بهالأيام عم يحاولوا يفهموا غلط. يعني مش شرط انك انت. عزيزتي، الوعي الأنثوي كتير عالم بقصة بهالأيام عم يحاولوا يفهموا غلط. يعني مش شرط انك انت. كتير في حالات متكررة من الطلاق بسبب خيانة الرجل، بسبب عدم تفاهم مع شرط الخيانة. يعني كتير في حالات متكررة من الطلاق بسبب خيانة الرجل، بسبب عدم تفاهم مع شرط الخيانة. يعني كلمة ممكن انت مبرمجة عليها انك تقولي الكون كله خاين، الرجال كلهم خونة، كل اللي حولي منهم منيح. كلمة ممكن انت مبرمجة عليها انك تقولي الكون كله خاين، الرجال كلهم خونة، كل اللي حولي منهم منيح. المواقف هي رسالة كونية انت ما عم تفهميها، وانذارات متكررة، وتأكد الخيانة مثل كتير امور هيدي حكينا فيها. المواقف هي رسالة كونية انت ما عم تفهميها، وانذارات متكررة، وتأكد الخيانة مثل كتير امور هيدي حكينا فيها. المواقف يلي انت عم تتعرضيها كل مرة بتستخدمي نفس الدواء، بتحكي نفس الجمل، بتتعاملي مع الموقف بنفس النهج، حاولتي تغيري؟ المواقف يلي انت عم تتعرضيها كل مرة بتستخدمي نفس الدواء، بتحكي نفس الجمل، بتتعاملي مع الموقف بنفس النهج، حاولتي تغيري؟ صار معك هيك، راقبي حالك قد ايه انتي داخليا تنتقدي نفسك بدون ما تشعري وما انك راضية عنها وانك عم تنخاني. صار معك هيك، راقبي حالك قد ايه انتي داخليا تنتقدي نفسك بدون ما تشعري وما انك راضية عنها وانك عم تنخاني. احنا بشر معناتها معرضين للخطأ. هذا الكلام اكيد ما بيبرر الخيانات، وفي بند آخر إنه الخيانة هي خيار بالنسبة للطرف. إحنا بشر معناتها معرضين للخطأ. هذا الكلام أكيد ما بيبرر الخيانات، وفي بند آخر إنه الخيانة هي خيار بالنسبة للطرف. إذا حسيتي حالك انخنتي، أول شي التزمي الصمت وحاولي تتوازني بمشاعرك وما تقولي ما فيني، لأنه إذا حسيتي حالك انخنتي أول شي التزمي الصمت وحاولي تتوازني بمشاعرك وما تقولي ما فيني، لأنه بينجبروا يقعدوا كرمال ولادهم، ونساء بينجبروا يقعدوا كرمال الحالة المادية، ونساء بينجبروا انهم ما بدهم يرجعوا عبيت بينجبروا يقعدوا كرمال ولادهم، ونساء بينجبروا يقعدوا كرمال الحالة المادية، ونساء بينجبروا انهم ما بدهم يرجعوا عبيت. بالوقت ذاته جابوا 15 مرأة معتقدين انه الرجال كلياتهم مخلصين، وانه بالوقت ذاته جابوا 15 مرأة معتقدين انه الرجال كلياتهم مخلصين،
وإنه أول مرحلة بدك تغيري داخلك تجاهه. يعني بدك تعطي مشاعر مش كلام، مش انت تحكي تقولي انه اوكي الرجال كلياتهم. اول مرحلة بدك تغيري داخلك تجاهه. يعني بدك تعطي مشاعر مش كلام، مش انت تحكي تقولي انه اوكي الرجال كلياتهم. ما انت غيرتي معتقدك من الداخل تجاه نظرتك للرجل، حتى لو أصبتي بخيبة أمل، وتبلشي ما انت غيرتي معتقدك من الداخل تجاه نظرتك للرجل، حتى لو أصبتي بخيبة أمل، وتبلشي. الموضوع ما بيخلص بحلقة واثنين وثلاثة، لأني أنا لما عم بنزل مواضيع عم بنزلها عبارة عن دورات انت ممكن تسجل فيها وتاخدها، فأنا عم بحاول اختصرها لأقدر وصلها لأكبر عدد من الناس ليستفيدوا. فيعني أول شغلة بدكم تعملوها، راجعي نفسك. يعني هديك حطي ورقة وقلم، اكتبي سلبياتك، اكتبي تصرفاتك معه، اكتبي شو هو اللي خلاه يدور على جهة تانية. هل انت كنتي له ام؟ هل كنتي له صديقة؟ هل كنتي له حبيبة عاشقة؟ هل كنتي انت له كل شي هو عاشه ببيت اهله بدك تكوني له؟ بس تكوني هيك. يعني كتير في نساء بيكونوا كأم وكزوجة بس يبالغوا موضوع الصداقة والعشيقة، معناتها هون الخلل. حطي ورقة وقلم وسجلي كيف تتعاملي معه. لك لنفسك شو الأخطاء. يمكن تقولي أنا لا، أنا أنا منتبه على أولادي، أنا مرة بعمل أكل، بيتي مرتب نظيف، منتبه على أولادي، بدرسهم، منيحة مع أهله. طيب هيدا منه كافي حبيبتي، هيدا منه كافي. الرجل فعلا ما بده خادمة لأنه قادر يعوضها بوحدة تشتغل. الرجل بده عشيقة، بده حبيبة، بده صديقة، بده لما يكون بأزمة مادية تحس فيه من غير ما يحكي. مش كله متطلبات. أحيانا الرجل ما بيعبر، ما بيقول لأنه أنا ما معي أو أنا مخنوق، بس أنتي لازم تفهمي هالشي من نظرة عيونه، من إحساسه، من حركته. ما بس إنه طلبات ومصاريف وتسأليه أعباء كبيرة. في أمور كتيرة أنا ححكي عنها ونزلها، بس يا ريت تراجعي حالك وتشوفي شو اللي وصل. وشغلة كتير بحب نوه عليها، إياكم وفراغ الرجل. كتير من النساء بيعملوا واجباتهم الزوجية بس بيتركوا الرجل بفراغ، بيتركوا عنده فراغ، بيروحوا بيجوا مع صحباتهم بيجوا. هون الرجل حيشعر بفراغ، رح يدور. الفراغ مش منيح لا للرجل ولا للمرأة ولا للأطفال ولا للمراهقين. تحبئة الوقت الكامل بمبهجات الحياة، هيدا رح يجنبنا أشياء كتير بولادنا وبأزواجنا وباللي حوالينا. طول عليكم السناب، مع أن هيدي المواضيع ممكن ما تخلص ولا بأربع خمس حلقات لأنه متشعبة وواسعة، وكل وحدة إلها سببها بالخيانة. يعني رجل تزوج، رجل حب غيرها، رجل، هيدي أمور كتيرة بدها تصنف كل حالة على حدة. بس بعطيكم الأشياء الأساسية، عدوا اكتبوا ليه أنتو هيك. أحيانا كآبة المرأة الداخلية بتنسف الرجل حتى لو ما أظهرت له. أحيانا تعصيبها، قلقها، توترها، تخبطها، عدم رضاها، هيدا بيخلي الرجل بيطلع جسمها ذبذبات اسمها الذبذبات المنفرة. هون الرجل بينفر. تخبطها، عدم رضاها، هيدا بيخلي الرجل بيطلع جسمها ذبذبات اسمها الذبذبات المنفرة. هون الرجل بينفر. كون وصلت لكم شي بسيط، أنا حابة أعطيكم أكتر، برجع بعمل لها حلقة تانية وناطرة أسئلتكم ورح أجاوب عنها بسناب. لحد كون وصلت لكم شي بسيط، أنا حابة أعطيكم أكتر، برجع بعمل لها حلقة تانية وناطرة أسئلتكم ورح أجاوب عنها بسناب. لحد